تحية طيبة لكم زبائننا ومتابعينا الكرام، حياكم الله من مجمع تنزيلات كهرمانة. مثل ما تلاحظون اليوم نزلت سيوتة حلوة يشهد الله ومميزة، ومثل ما تشوفون لاحظوها، لاحظوا لي اياها، شوفوا لي الشغل الحلو والمميز. هذني خشبيات وتجي هذا بها قماش، شوفوها شلون مميزة، شوفوها شلون مميزة. هاي يجي 2 قطعة، حجمه كبير حلو مميز. هذا منتظر افتح لي ذاك حبيبي اشوف لهم اياه. طبعا اريدكم تلاحظوا لي إيه هذا يجي مال كلينكس. هسه هذا الشغل الحلو والمميز. هذا وين يتوفر؟ بس بمجمع تنزيلات كهرمانة تلقونه يمنا. لحظة خل افتح لكم اياه، اشوف لكم اياه. هذا يجي مال كلينكس وتجي وياه هاي مال نفايات، هسه راح اطلعها. بس لاحظوا لي هاي، لاحظوا لي هاي اللي هسه دا اوضح لكم صورتها. هاي تجي مال كلينس، لاحظوها لاحظوها شلون شغل حلو ومميز. طبعا تجي من الخوص محيوكه حياكه، شوفوا شلون شغل حلو ومميز، كلش مميزة هاي، كلش مميزة. هاي تجي سيت 2 قطعه اللي هي هاي مال كلينس وياها اي هاي ايضا سله نفايات. طبعا سله نفايات ثقيل، ما احكي لكم على شيء عادي. لاحظوا هاي تجي محيوكه حياكه من الخوص، كلش راقية ومميزة. هذه جنسية 2 قطعه، لاحظوها لاحظوها، هذه جنسية 2 قطعه. هاي مال نفايات حجم كبير وممتاز، وتجي وياها اي هاي مال كلينكس، وعندي هاي. وبعد راح اشوفكم النماذج الباقية، ابقوا ويانا. تحية طيبة لكم زبايننا ومتابعينا الكرام. مثل ما تلاحظون تفاصيلنا هواي وحلوه ومميزة، وجودكم ويانا راح يكون اكثر ميزة. طبعا لو ردنا نجي على اي هاي، شوفوا ليها شلون حلوة ومميزة. هاي من الخشب، هاي تجي مقلمه، تجي مال خواشيق، تجي حسب الاستخدام، كلش مال مكايج مال مكياج، كل شيء تراهم. هاي عدة تفاصيل تستخدم من الخشب الصناعة مالتها، وداخلها هذا قماش. شوفوها شلون شغل حلو ومميز. ايضا تتوفر بمجمع تنزيلات كهرمانة. وعندي اي هاي هذا الشكل، هذا من الخوص ايضا حياكه، لاحظوا ليها شلون شغل حلو ومميز. هاي البضاعة تتوفر حصرا بمجمع تنزيلات كهرمانة. تحية طيبة لكم زبايننا ومتابعينا الكرام، ابقوا وياي راح اطلع لكم النماذج اللي وصلتنا. طبعا نماذجنا هواية، بس راح اطلع لكم كم شغلة يعني المختصرات مالتها، ابقوا ويانا. طبعا وفرنا اي هاي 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 القبغ مالتها يجي عالي، ارتفاع عالي، وشوفوا لي حجم هاي كلش كبير. جبنا العملاقة مالتهم، هاي تجي هنا وياها يده ما شاده حاليا، تجي يده كلش حلوة شفافة. هم ايضا تتوفر مجمع تنزيلات كهرمانه. ابقوا ويانا، تشكيلتي حلوة اليوم. لاحظوا لي هاي التشكيلة سيت ثلاثي تجي، هذني سيت ثلاثي تجي، هذا سيت ثلاثي. هاي تجي مثل ما تلاحظوها سيت 3 قطعه، سيت 3 قطعه يعني 3 احجام. هذا من الخوص حياكه حلوة ومميزة. طبعا اكو شغله ما شوفت لكم اياها، هسه اشوف لكم اياها. اكو صندوق اجانا مال اطفال، بس خل اكمل هذا التفاصيل هاي الخشبيات واحولكم على غير تفاصيل. اريدكم تلاحظوا لي هذا السيت، هذا السيت عندنا، هذا يجي هذا السيت ايضا ثلاثي، هذا يجي حياكه خوص كلش راقي ومميز. هذا كلش مميز، يجي بالشكل الدائري، وعندنا يجي بالشكل المربع. ايضا يتوفر بمجمع تنزيلات كهرمانة. تحية طيبة لكم زبائننا ومتابعينا الكرام. هذا طبعا نبيع من عندنا سيت، واللي يريد قطع ايضا هم هذا ننزل قطع من عندنا، ننزل باسعار كل شيء بسعره، اسعاره حلوة مو غالية. تحية طيبة لكم زبائننا ومتابعينا الكرام، ابقوا ويانا، عروضنا هواي ان شاء الله وراح تكون مميزة، وميزه مجمع كهرمانة بوجودكم ويانا. جيتكم لهذا السيت الحلو والتكمله مال ذيك السيوته المميزة والحلوه والرائعه. هذا ايضا يجي 2 قطعه، طبعا هذا ثقيل، انتم مو عبالكم خفيف، هذا مو خفيف، هذا مو خفيف، كلش حلو ومميز. شوفوا الشغل الحلو، هذا يجي حياكه مثل ما تلاحظون، وخشب، طبعا هو صندوق خشب هو، وبي قماش. وين يتوفر؟ بمجمع تنزيلات كهرمانه. هذه جنسية 2 قطعة. تحية طيبة لكم زبايننا ومتابعينا الكرام. عندي اي هذا ما علي بهذا، تركونا من اي هذا، عوفوه تعالوا علي هذا، خل اشوف لكم اياه. عندي هذا كلش حلو ومميز. هذا تجي قطعة ذهبية، بس لاحظوها لاحظوها شلون شغل حلو. طبعا هذا اللون الثابت اللي ما يصدي، وتجي بيه هاي هذه القطعة القماش، تجي هاي القطع مالته كلش مميزة، سلة كلش مميزة، سلة صمون خبز، وتجي بالشكل البيضاوي والشكل المربع والشكل المستطيل أيضا، وتجي بالشكل الدائري. وفرناها يمكن بأربع تشكيلات. تتوفر وين؟ بمجمع تنزيلات كهرمانة. أمانة الله الأسعار كان نطيتها، بس والله العلي العظيم بعد ما مسعرات، والله ما مسعرات. خليك تنزل التسعيرة مالتها وإن شاء الله نعطيكم الأسعار والتفاصيل الباقية. تحية طيبة لكم زبايننا ومتابعينا الكرام، ابقوا ويانا، عندي عروض هسه يمكن راح انزلها بهذا الفيديو، بس تشوفوا لي شلون شغل حلو ومميز. طبعا هاي اذا اعرضها عليكم، هاي معدن، هاي معدنية كلش راقية ومميزة. هاي تجي اثنين قطعة، اثنين قطعة، اثنين قطعة، تجي هاي مال كلينكس، وتجي ويا هاي سلة نفايات. شوفوا شلون شغل حلو ومميز. تتوفر بمجمع تنزيلات كهرمانة. معذرة الاسعار ما دا اعطيها لان البضاعة بعدين ما سعرن. حياكم الله. طبعا عندي بالنهاية تشكيله حلوة ومميزة راح اعرضها عليكم بالفيديوهات القادمة. طبعا يراد لي فيديو خاص، تشكيله كبيرة اجت من عندها فد لمسه حلوة سويتها بالبضاعه. تجي صينية وشكردان، set متكامل، وقطعه من النهاية يجي set ثلاث قطع، فشي كلش حلو رائع وجميل. تحية طيبة لكم زبايننا ومتابعينا الكرام، ابقوا ويانا من مجمع تنزيلات كهرمانه. والله الدق حلو بعد لو هاي اكتفيتوا. طبعا لو اريد اعرض عليكم هاي التفاصيل وكمياتها ما خلص الفيديو، ما راح يخلص. هاي ايضا تجي ثلاث قطع مثل ما تلاحظوها، همات set ثلاثي حلو ومميز. وين يتوفر؟ بمجمع تنزيلات كهرمانة. تحية طيبة لكم زبائن ومتابعينا الكرام. راح اقطع الفيديو، ان شاء الله باكر اصور لكم بضاعة راح تكون جميلة ومميزة. ابقوا ويانا ان شاء الله مستمرين. هواية تشكيلات عندي هواية، ان شاء الله تنال اعجابكم. حبيت اشوفكم هاي السلة. طبعا دائما اعلن عن السلات مال المواعين شلون حلوة ومميزة وراقيه بيها، منها مال اكواب، مال تعليق الاكواب، وهاي تجي steel وبلاستيك. هاي صينية مالتها بلاستيك كبيرة المحتوى مالتها، وهاي مال تصفيط المواعين ايضا تجي كلش راقية ومميزة، بلاستيك كلش راقية. لاحظوا لي اياها زبائننا ومتابعينا الكرام. هاي وين تتوفر؟ بمجمع تنزيلات كهرمانة. تجي باثنين لون، اللون الوردي وهذاك اللون، حلوة ومميزة. تحية طيبة لكم زبائننا ومتابعينا الكرام.